طلاب الصف الأول الثانوي أهلا بيكم في الدرس الأول من مادة الفيزيكس. Chapter 1 it's about motion in straight line. Motion in straight line ده the first chapter. الشابتر ده فيه two lesson 1 اللي هو الفيزيكال measurements وده الفيزيكال measurements ولسن 2 اللي هو types of measurement and measurement error. يلا نبدأ بالدرس الأولاني والدرس الأول بيكون عن physical measurement. في البداية هنتعرف يعني إيه physical measurements. فهناخد في الليسون ده شوية حاجات كده اللي هي physical measurements وهناخد measuring tools measuring units وهناخد شوية حاجات مهمة. يلا بينا let's start. At the beginning, what's meant by measurement? يعني ايه عملية القياس؟ يعني measurement بنقول عليها عملية القياس، يعني بنقيس حاجة، بنقيس مثلا for example mass or distance or length or acceleration or speed whatever يعني. فاللي احنا بنعمله ده اسمه measurement يعني بنقوم بعملية القياس. How؟ في البداية احنا for example احنا عندنا مثلا pencil. This is a pencil. We want to measure the length of pencil. طيب length of pencil ده known quantity or unknown quantity يعني حاجة كمية معروفة ولا كمية غير معروفة أو كمية مجهولة. فاللينث بتاع البنسل ده بنقول عليه unknown quantity يعني حاجة مش معروفة، حاجة كمية مجهولة ما نعرفش قيمته قد إيه. هنحطه جنب حاجة اسمها اللي هي الرولر ده بالنسبة لنا هنشوف نلاقي عليها grade scales اللي هي 0 1 2 3 and so on. فتعتبر بالنسبة لنا known quantity يبقى احنا عندنا unknown quantity وعندنا حاجة اسمها known quantity. فاللي بيمثل لي unknown quantity الحاجة اللي هي مجهولة، الحاجة اللي ما اعرفهاش، اللي ما اعرفش قيمتها، اللي انا عايز اقيس قيمتها، ده زي البنسل. والنون كوانتيتي اللي هي الاداة اللي انا بستخدمها اللي معروف قيمتها عشان اقيس بيها. طيب انا هعمل ايه؟ هعمل measurement. فهعملها ازاي؟ ان انا هقارن unknown quantity with other known quantity. بقارن كمية مجهولة بكمية معروفة. يعني بحط البنسل جنب الرولر يطلع لي اقدر اقارن الاثنين ببعض ومن هنا اقدر اقيس اللينث بتاع مين؟ بتاع البنسل. فاللي انا عملته ده اسمه measurement. يبقى الميجرمنت ده ان احنا بنقارن unknown quantity with known quantity of each kind. يبقى نقول what's meant by measurement. هنقول measurement it is the process of comparing the unknown quantity with another known quantity of each kind. تاني comparing unknown quantity يبقى unknown quantity ده الحاجة اللي مش معروفة بالنسبة لنا، الحاجة اللي هي unknown المجهولة اللي احنا عايزين نعرف قيمتها with known quantity of each kind. يبقى بنقارن unknown quantity with known quantity. ده بنسميه measurement يعني قياس. يبقى القياس ده comparing unknown quantity with known quantity of each kind. يعني بنقارن length بlength، mass مع mass، مثلا time مع time. ده بنسميه measurement. اوكي؟ يبقى measurement comparing unknown quantity with known quantity of each kind. طيب عشان نقوم بعملية القياس محتاجين شوية elements. دول بنسموهم ال key elements of measurement. What are elements of measurement؟ ايه الحاجات اللي احنا محتاجينها عشان نقوم بعملية القياس؟ رقم واحد عندنا هنقول عليها the physical quantity يعني الحاجة اللي احنا عايزين نقيسها. something that we need to measure it. اوكي زي البنسل اللي قدامنا ده بنسميه physical quantity. يبقى اول كي عندنا اللي هو الفيزيكال كوانتيتي الحاجه اللي احنا عايزين نقيسها. تاني حاجه عشان نقيس الحاجه دي محتاجين measuring tool. محتاجين ايه؟ measuring tools as ruler. يبقى البنسل بالنسبه لنا اللينث بتاعه بنسميه physical quantity والرولر هنسميها measuring tool. نمبر 3 عشان نعرف بقى القياس بقى محتاجين measuring units. يبقى الكيز اللي احنا محتاجينهم to measure. اوكي محتاجين physical quantity الكميه اللي احنا هنقيسها، محتاجين measuring tools اداه هنقيس بيها، محتاجين measuring units الرقم اللي هو عرفنا زي البنسل كده 14 سنتيمتر. السنتيمتر ده بالنسبه لنا يعتبر measuring units.
يبقى احنا length of pencil ده يعتبر physical quantity، ruler measuring tool، السنتيمتر measuring units، ده بنسموهم ال key elements of measurement. طيب احنا نبدأ نتكلم عن كل واحد بالتفصيل. Let's start with the first one, physical quantity. What's meant by physical quantity? Physical quantity as mass, as length, as distance, displacement. كل دي بنسميها كميات فيزيائية. فبنقول عليهم physical quantity. What's physical quantity؟ بنقول عليها it's any quantity that can be measured and has a unit. تاني يبقى physical quantity it is any quantity that can be measured and has a unit like what? Like mass, like distance, like length, to current intensity, potential difference, resistance. كل ده بنقول عليهم physical quantity. يبقى physical quantity it's any quantity that can be measured and has a unit. Any quantity that can be measured and has a unit. طيب I have a question. طيب all physical quantities are the same. كل الكميات الفيزيائية اللي عندنا هم زي بعض؟ لا. ف we are going to classify them into two groups. اوكي هنقسمهم ل two groups. الجروب الاولاني بنسميه fundamental physical quantities. So take care. fundamental physical quantity. fundamental physical quantity. الجروب الثاني بنسموهم derived physical quantities. يبقى احنا نقول ال physical quantities can be classified into fundamental physical quantities and derived physical quantities. طيب ايه fundamental physical quantities دول؟ ده بنقول كلمة fundamental means basic، الحاجة الأساسية، الحاجة اللي هي we can measure it directly، نقدر نقيسها على طول. زي مثلا مين؟ زي عندنا for examples length، الماس، التايم، دول بنسميهم physical fundamental physical quantities. ليه؟ if you want to measure the length, if you want to describe length, for examples هنا mother she is going to measure her boy, the length of her boy. ماشي هي بتقيس اللينث بتاعه، فاللينث هنا بتقاس دايركتلي، هي يا دوب بتجيب التيب وعن طريق التيب تقدر تقيس مين؟ تقيس اللينث. فاللينث هنا cannot be defined by other physical quantities، ما اقدرش اعرفه عن طريق كميه فيزيائيه اخرى، فعشان كده بسميه physical fundamental physical quantities. طيب انت عايز تقيس التايم بتبص في الواتش الستوب واتش او الكلوك تعرف التايم على طول، فبنقول انها cannot be defined by other physical quantity، او ممكن نقول cannot be described by other physical quantities، ما اقدرش اوصفها عن طريق كميه فيزيائيه اخرى، فدي بسميها fundamental physical quantities like length of boy L، يبقى ده fundamental physical quantities، وهتتضح اكتر لما نعرف الدرايف. يبقى ال fundamental physical quantities بنقول لهم they are physical quantities that cannot be defined. Pay attention, cannot be defined by other physical quantities. ما اقدرش اعرفها بطريقه فيزيائيه اخرى. فناخد بالنا من كلمه ايه؟ cannot. طيب ده كده بنسميهم ال fundamental physical quantities. تعالوا نشوف ال derived physical quantities. derived physical quantities like what? Like volume, speed, acceleration. لو احنا عايزين نقيس الفوليوم، هنقيس الفوليوم ازاي؟ How can you measure the volume for this cube؟ يبقى احنا محتاجين ال length, width and ايه؟ height. length, width and height. فبنقول ان ال volume of cuboid اللي هو L1 times L2 times L3. يبقى عشان نعرف الفوليوم محتاجين مين؟ ال length. فهنا الفوليوم يعتبر بالنسبه لنا derived. يعني ايه derived؟ يعني مشتق من حاجه ثانيه، فالفوليوم مشتق من اللينث. عشان اعرف الفوليوم محتاج مين؟ محتاج اللينث، فده بقول عليها fundamental physical quantity. زي السبيد ايكوال ايه؟ ايكوال distance over time. يبقى عشان اعرف السبيد محتاج الديستانس ومحتاج التايم، يبقى السبيد هنا derived physical quantities. طب why؟ because it can be defined by other physical quantities. اقدر اعرفها واقدر اوصفها عن طريق كميات فيزيائيه اخرى. زي الاكسلريشن ايكوال الدلتا في اوفر دلتا تي اللي هو change in speed over change in time. يبقى التغير في السرعه على التغير فين؟ في الزمن. فالاكسلريشن تعتبر بالنسبه لنا درايف. يبقى عشان اعرف الاكسلريشن محتاج مين؟ محتاج التشينج ان سبيد والتشينج ان تايم، فدول يعتبروا بالنسبه لنا derived physical quantities. يبقى what's meant by derived physical quantities؟
هنقول there are physical quantities that can be defined by other physical quantities. يبقى اقدر اعرفهم عن طريق كميات فيزيائيه اخرى. يبقى خلي بالنا الفرق بين الفاندامنتال والدرايفد، ان الفاندامنتال بنقول cannot انما الدرايفد كان. فناخد بالنا بقى اي كميه قياسيه ينفع اقيسها دايركت على طول مباشره، يعني مش عن طريق رول، ده هسميها فاندامنتال. زي الماس، انت عايز تقيس الماس هتجيب مثلا الحاجه اللي انت عايز تقيس الماس بتاعها تحطها على البالانس، يبقى انت you are going to measure its mass directly، يبقى ده فاندامنتال. طيب عايز تقيس الدانستي، الدانستي how can we measure the density؟ الدانستي بنقول الماس اوفر فوليوم، يبقى عشان to measure the density محتاج الماس ومحتاج الفوليوم، يبقى ده derived physical quantities. derived physical quantities يبقى احنا عملنا comparison between fundamental physical quantities و derived physical quantities. يبقى احنا كده خلصنا اول key اللي احنا هنستخدمه في الميجرنج الميجرمنتس اللي هو الفيزيكال كوانتيتي. يبقى الفيزيكال كوانتيتي اللي هو quantity that can be measured and has a unit. هنقسم الفيزيكال quantities into two groups fundamental and derived. الفاندامنتال اللي ما اقدرش اوصفهم عن طريق كميات فيزيائيه اخرى اللي هم cannot be defined by other physical quantities. انما derived physical quantities اللي انا اقدر اوصفهم بدلاله كميه فيزيائيه اخرى، فبقول they can be defined by other physical quantities. طب هنا يجي لي give reason، يقول لي give reason length is considered a fundamental physical quantities. ليه length ده يعتبر fundamental physical quantities؟ الاجابه هقول له because it cannot be attention cannot be defined by other physical quantities. ممكن اقول حاجه ثانيه او ممكن اقول ايه it cannot be described by other physical quantities، يعني لا يمكن وصفه بدلاله فيزيائيه اخرى cannot be described by other physical quantities. ممكن اقول حاجه ثالثه ان هو cannot be derived ما اقدرش اشتقه cannot be derived by other physical quantities، ما اقدرش اشتقه من كميه فيزيائيه اخرى، يبقى ده بسميه fundamental. طيب ايه example يقول لي give reason volume is derived physical quantities. volume is derived physical quantities. ممكن اقول كم حاجه؟ 4 حاجات. ممكن اقول it can be defined by other physical quantities زي ما احنا متعودين can be defined by other physical quantities. ممكن اقول can be described by other physical quantities. ممكن اقول can be derived by other physical quantities. وممكن اقول can be defined from the length, width and height. ده كده يعتبر الفيزيكال quantities. طبعا الرول اللي قدامنا اللي هو الفوليوم equal L1 times L2 times L3 دي بنسميها mathematical equation. اسمها ايه؟ mathematical equation. زي السبيد equal ايه؟ equal distance over time. يبقى distance over time it's called mathematical equation. ايه mathematical equation؟ ده relation between physical quantities. فبنقول what's meant by mathematical equation؟ هنقول relation among physical quantities. relation among physical quantities. اوكي؟ يبقى احنا كده خلصنا the first key of measurement اللي هو physical quantity. نروح على السكند كي اللي هو عندنا هيبقى مين؟ نفتكر السكند element اللي هو هيبقى عندنا measuring tools. طبعا الميجرنج تولز اللي هي الادوات اللي احنا بنستخدمها عشان نقيس بيها، فاي جهاز او اي تول او اي سكيل اقدر اقيس بيه ده بنسميه measuring tool. طبعا احنا مش هنتكلم على كل الميجرنج تول لان كل حاجه هناخدها بالتولز بتاعنا. فاحنا هنا في الشابتر ده هنتكلم على اللينث الميجرنج تولز اوف لينث والميجرنج تولز اوف ماس والميجرنج تولز اوف تايم. وده حاجه مش جديده علينا، احنا خدناها وعدت علينا قبل كده وفاهمينهم، بس هناخد حاجه اكسترا شويه. لو احنا اتكلمنا عن الميجرنج تولز اوف لينث اول حاجه عندنا مين؟ الرولر. والرولر ده اللي هو used to measure the small lengths، بنقيس به الحاجات الصغيره. طبعا عندنا المتريك تيب، الميتر تيب او بنسميه الميجرنج تيب او بنقول عليه جرادويتد تيب او ممكن نقول عليه تيب على طول، وده اللي احنا بنقيس بيه الحاجات الطويله زي الدور اللي هو الدايمنشنز اوف روم اللي هو طول الاوضه وعرضها وارتفاعها، ده اسمه ميجرنج تيب. نمبر 3 ده حاجه جديده عندنا اسمها فيرنر كاليبر. والفيرنر كاليبر ده بنلاقيه عند الناس اللي هم الميكانكس، اللي هم ميكانكس انجينير
اللي هم مهندسين الميكانيكا والحاجات دي، اللي هم يقدروا يقيسوا بيه اللينث او الراديوس او الدايمتر بتاع الحاجات الصغيره جدا. فالفيرنر كاليبر ده used to measure short length. زيه بالظبط حاجه جديده برضو اسمها ماكروميتر. يبقى الميجرنج تولز اوف لينث، احنا هنا هنتكلم على 4 حاجات: الرولر ده حاجه احنا عارفينها، الميجرنج تيب او الميتر تيب او جرادويتد تيب ده برضو حاجه احنا عارفينها. هنتكلم على حاجه ثانيه اسمها فيرنر كاليبر وده هنتكلم عليه دلوقتي، فناخد بروبلمز عليه. اسمه فيرنر كاليبر. وفي عندنا ماكروميتر ده كده بنقول عليهم measuring tools of length. نيجي بعد كده على measuring tools of mass. ايه التولز اللي احنا we are going to use to measure the mass of anything؟ التولز اللي احنا نسبهم الماس. اول حاجه عندنا الرومان سكيل، وده كانوا بيستخدموه زمان وعشان كده سموه رومان سكيل. نمبر 2 طبعا ده حاجه مشهوره بالنسبه لنا اللي هو بيم بالانس او بنسميه 2 بانس بالانس او بنسميه بالانس سكيل. فله اكتر من اسم: بيم بالانس او 2 بانس بالانس او ممكن نقول عليه بالانس سكيل. نمبر 3 ده اللي بنلاقيه في الفارماسيز وبنلاقيه عند الدكتورز اللي هو انالوج سكيل وده اللي احنا بنقيس بيه الماس بتاع مين؟ الهيومن او اي حاجه. طبعا اخر حاجه اللي هو الديجيتال بالانس، والديجيتال بالانس ده اللي احنا بنقيس بيه الحاجات الصغيره زي الجولد السيلفر، بنستخدمه في الساينس لاب، بنقيس بيه الكيميكال ماتيريالز اند سو اون. يبقى الميجرنج تولز اوف ماس عندنا رومان سكيل، بيم بالانس، انالوج سكيل، ديجيتال بالانس. نيجي بعد كده للتايم. الميجرنج تولز اوف تايم عندنا اور جلاس، عندنا كلوك، عندنا الستوب ووتش، عندنا الديجيتال ووتش. اوكي، يبقى ده كده بنسميهم الميجرنج تولز اوف تايم. يبقى احنا اتكلمنا دلوقتي عن الميجرنج تولز اوف لينث، الميجرنج تولز اوف ماس، الميجرنج تولز اوف تايم. طيب نيجي هنتكلم شويه بالتفصيل عن الفيرنر كاليبر. هنتعلم ازاي نقدر نستخدم الفيرنر كاليبر to measure short length. يبقى measuring short length using Werner caliper ده كده بنسميه الفيرنر كاليبر. لو احنا ملاحظين في الفيرنر كاليبر هنلاقي 2 جو فكين، فك علوي وفك سفلي، والاثنين كده بيستخدموا to measure small length. طيب هنلاقي كل جو من دول او كل فك من دول متوصل ب2 سكيلز. السكيل اللي هو الثابت اللي مش بيتحرك اللي بنسميه فيكسد سكيل ده اسمه ايه؟ فيكسد سكيل. والسكيل الثاني ده بيتحرك، في عشان كده بنسميه سلايدنج جاي اللي هو بيتزحلق بيتحرك، فبنسميه سلايدنج سكيل. يبقى خلي بالنا ان الفيرنر كاليبر له 2 جوز، فكين، كل فك من دول بيتوصل ب2 سكيلز. في سكيل ثابت اللي احنا السكيل الكبير اللي هو بنسميه فيكسد سكيل، وفي سكيل تاني بيتحرك بينزلق او بيتحرك ده بنسميه سلايدنج سكيل. يبقى السكيل الاولاني اللي هو فيكسد سكيل ده بنديله اكس كابيتال، والسلايدنج سكيل ده بنديله اكس سمول. يبقى تاني الفيكسد سكيل ده رمزه اكس كابيتال، السلايدنج سكيل ده رمزه اكس سمول. يبقى الفيكسد سكيل هنلاحظ اللي هو from 0 to 1 او 1 to 2 ان هو فيه 10 divisions، بيتقسم ل 10 اقسام. خلي بالنا ان كل 1 ديفيجن من دول بيمثل لي 1 مليمتر. يعني الاكس كابيتال دي اللي هي الفيكسد سكيل بنضربها في كام؟ تايمز 10. انما السلايدنج سكيل بقى، ده ال1 ديفيجن منهم بيعتبر كام؟ 0.9 مليمتر. تاني يبقى الفيكسد سكيل بياخد اكس كابيتال، بيبقى ال1 ديفيجن فيه 1 ملم. السلايدنج سكيل بيبقى ال1 ديفيجن بيبقى 0.9 وبياخد اكس سمول. طيب في البروبلم بقى لما بنيجي نحسب اللينث بنحسبه ازاي؟ اول حاجه الفيكسد سكيل بنعمله تايمز 10. ليه؟ عشان احنا اتفقنا ان هو عباره عن 10 ديفيجنز، وكل ديفيجن من دول بيعتبر 1 ملم. يبقى احنا مثلا لو القرايه عندنا طلعت مثلا 2 يبقى بنعملها ده الفيكس سكيل بتبقى 2، ال2 ده بنعملها تايمز 10 يبقى 20. اوكي، السلايد ده بالنسبه لمين؟ للفيكسد سكيل. انما السلايدنج سكيل بنعمله تايمز 0.1
يبقى الفيكسد سكيل بيبقى الاكس سمول تايمز 0.1. طب جبنا منين 0.1؟ احنا لو رجعنا للفيكسد سكيل هنلاقي 1 ملم. طب والسلايدنج سكيل ال1 ديفيجن فيه كام؟ 0.9. لو عملنا 1 ماينس 0.9 هيطلع لنا ال 0.1 وده اللي احنا بنعمله تايمز في الاكس سمول اللي هو السلايدنج سكيل. يبقى احنا كده خلاصه الفيرنر كاليبر بيبقى عندنا الفيكسد سكيل اللي هو السكيل الكبير ده بنديله لتر اكس وبنعمله تايمز 10، والسلايدنج سكيل ده السكيل الصغير اللي بيتحرك وده بياخد اكس سمول وبنعمله تايمز 0.1. بنيجي بقى في الحل بنعمل اللينث ايكوال اكس كابيتال بلس اكس سمول. تاني يبقى اللينث ايكوال اكس كابيتال بلس اكس سمول. ايه الاكس كابيتال ده الفيكسد سكيل. فيكسد سكيل بنقول عليه فيكسد سكيل. طب وايه الاكس سمول ده؟ بنقول عليه السلايدنج سكيل. سلايدنج سكيل. طيب الفيكسد سكيل بنعمله تايمز 10 والسلايدنج سكيل بنعمله تايمز 0.1. ده كده الفيرنر كاليبر. يبقى الخلاصه كلها ان احنا بنقول اللينث ايكوال اكس كابيتال بلس اكس سمول. الاكس كابيتال اللي هو الفيكسد سكيل الرقم الكبير ولما بيطلع بنضربه في 10 والسلايدنج سكيل اللي هو السكيل الصغير وده بيبقى تايمز 0.1. تعالوا نطبق باكزامبل. عندنا example بيقول using the opposite figure calculate the external diameter of the pool. احنا عندنا بول محطوطه between the two jaws. الجو ده متوصل ب التو سكيل اللي هو اتفقنا عليهم الفيكسد سكيل والفيرنر سكيل او السلايدنج سكيل. طب لو بصينا على الاولاني اللي هو الفيكسد سكيل هنلاقي ان هو 2.9. هنلاقي 2 وهنبدا نعد بعد ال2 كام شرطه هنلاقي 9 شرطات. يبقى قبل 3 بشرطه واحده. قبل 3 بشرطه اللي هو عند الزيرو. فعند الزيرو ده يبقى 2.9. يبقى احنا كده هنقول ان الفيكسد سكيل اللي هو اكس كابيتال هيبقى ايكوال 2.9 تايمز 10 يبقى ايكوال 29 ملم. ناخد بالنا لان احنا قلنا ان الفيكسد سكيل ان ال1 ديفيجن بيعتبر 1 ملم. فاحنا اليونت بتاعتنا بتبقى كام؟ ملم. يبقى هنا الفيكسد سكيل 29 ملم. نيجي بعد كده على مين؟ على السلايدنج سكيل. لو بصينا هنلاقي ان هو العلامه بتاعته عند كام؟ عند 6. يبقى السلايدنج سكيل كده يعتبر 6 واتفقنا ان احنا بنضربه في 0.1 يطلع 0.6 ملم. احنا عايزين بقى اللينث اوف دايمتر. فاللينث اوف دايمتر يبقى احنا هيبقى اكس كابيتال بلس اكس سمول. اكس كابيتال بلس اكس سمول واتفقنا ان اكس كابيتال اللي هو الفيكسد سكيل والاكس سمول اللي هو سلايدنج سكيل او الفيرنر سكيل. هنبدا نشيل الاكس كابيتال نحط بدلها 29 والاكس سمول نحط مكانها 0.6 يطلع الريزلت عندنا 29.6. يبقى الريزلت 29.6 ملم. يبقى احنا كده جبنا الاكسترنال diameter of the ball. يبقى كده الموضوع سهل والموضوع واضح ونقدر نستخدم الفيرنر كاليبر عشان نقيس بمين؟ الشورت لينث. ويبقى كده خلصنا نمبر 2 اللي هو الميجرنج تولز. الميجرنج ايه؟ تولز. كده الميجرنج تولز. نيجي بعد كده لنمبر 3 اللي هو ذا ثيرد كي اللي هو مين؟ الميجرنج يونتس. ميجرنج يونتس. ايه الميجرنج يونتس دي؟ احنا متفقين ان كل اي فيزيكال كوانتيتيز لها ميجرنج يونتس والفيزيكال كوانتيتي من غير اليونت بتاعتها فبتبقى meaningless. meaningless يعني ملهاش اي معنى. فاي كميه فيزيائيه لازم اكتب القيمه بتاعتها يعني الرقم بتاعها لازم اكتب جنبيه اليونت بتاعتها. زي ايه؟ فور اكزامبل عندنا الماس ايكوال 5. 5 ايه؟ يبقى هنا ال5 ده الماس هنا هتبقى meaningless. meaningless يعني مش معروفه ملهاش معنى فده ما ينفعش اكتبها كده. انما لما اقول الماس ايكوال 5 كيلو جرام يبقى انا كده عرفت قيمه الماس باليونت يبقى كده لها meaning ويبقى هو ده الصح. يبقى احنا اتفقنا ان كل measuring units الميجرنج يونتس هي اللي بتدي الفيزيكال كوانتيتي ده المعنى بتاعها. تمام؟ تمام. تعالوا بعد كده بقى نتكلم احنا عندنا اكتر من سيستم لليونتس. فاول سيستم عندنا اسمه الفرنش سيستم. فرنش سيستم ده النظام الفرنسي وبيسموه جاوسن سيستم وبنختصره بالسي جي اس. وهنعرف منين جه سي جي اس. النظام الثاني اللي هو البريتش سيستم. بريتش
سيستم وبنختصره في بالاف بي اس. وهنعرف جه منين الاف بي اس دلوقتي. النظام الثالث اللي هو الانترناشونال سيستم اوف يونت او بنسميه المتريك سيستم، او بنقول عليه الانترناشونال سيستم اوف يونت او بنختصره بالاس اي يونت، وده بيبقى الام كي اس. وهنعرف جه منين الام كي اس دلوقتي. طيب احنا مش هنتكلم على كل اليونتس، احنا هنتكلم على 3 physical quantities بس اللي هم الكومنز بتوعنا اللي هم اللينث والماس والتايم. طيب يبقى احنا كده اتفقنا ان احنا هنتكلم على كام physical quantities؟ 3 اللي هم اللينث، mass and time. طيب الميجرنج units of length على الفرنش سيستم ده بتبقى سنتيمتر. تاني يبقى الميجرنج units of length على الفرنش سيستم بتبقى مين؟ سنتيمتر. والماس بتبقى بالجرام والتايم بتبقى بالسكند. يبقى احنا اتفقنا تاني اللينث ان احنا بنتكلم على الفرنش سيستم، اللينث سنتيمتر، الماس بالجرام والتايم بالسكند. فالسنتيمتر خدنا السي والجرام خدنا الجي والسكند خدنا الاس، وده الاختصار بتاع الفرنش سيستم اللي هو سي جي اس. يبقى السي جت من سنتيمتر والجي جت من جرام والاس جت منين؟ من سكند. يبقى ده الفرنش سيستم اللي هو سي جي اس اللي هو سنتيمتر جرام سكند. نيجي على السكند سيستم اللي هو البريتش سيستم. الفرنش اللينث الميجرنج يونتس اوف لينث بتبقى فوت، تمام، والماس بتبقى باوند والتايم بتبقى بالسكند، بالسكند، تمام. يبقى الفرنش سيستم يبقى فوت باوند سكند. الفوت خدنا منها الاف والباوند خدنا البي والسكند خدنا الاس، وده اللي يعتبر اف بي اس اللي هو الاختصار بتاعه اللي هو اف بي اس اللي هو الفوت باوند سكند. ده البريتش سيستم. نيجي على السيستم الثالث اللي هو المتريك سيستم. المتريك سيستم اللينث بالمتر، الماس بالكيلوغرام والتايم بالسكند، وده يعتبر الانترناشونال سيستم اللي هو العالم ماشي عليه او المفترض اللي هو بيبقى الكومن في كتب الفيزيكس او الساينتفك اللي هو تقريبا بيتفقوا عليه. ما يبقاش مثلا في ساينتست في ايجيبت بيمشي حاجه وفي امريكا حاجه، لا هو ده انترناشونال سيستم بيبقى كلنا متفقين. فبنختصره بالمتر كيلوغرام سكند. فالمتر ده بيبقى الام والكيلوغرام الكي والتايم بيبقى السكند بيبقى الاس، ومن هنا خدوا الام كي اس وبقى ام كي اس يعني متر كيلوغرام اند سكند. يبقى احنا اتكلمنا على الميجرنج يونتس. الميجرنج يونتس قلنا هي اللي بتدي الفيزيكال كوانتيتيز المعنى بتاعتها. عندنا 3 سيستم اللي هو الفرنش سيستم، البريتش سيستم، المتريك سيستم. الفرنش سيستم اللي هو الجاسيون سيستم، جاوس سيستم اللي احنا اختصرناه بالسي جي اس السنتيمتر جرام سكند. البريتش سيستم اللي اختصرناه بالاف بي اس اللي هو فود باوند اند سكند. المتريك سيستم او بنقول عليه الانترناشونال سيستم اوف يونت اللي هو الام كي اس اللي هو متر كيلوغرام اند سكند. طبعا احنا شغلنا كله هيبقى على الانترناشونال سيستم اوف يونت اللي احنا بنسميه المتريك سيستم. تعالوا نشوف شويه يونتس كده على المتريك سيستم. طب احنا عندنا كام يونتس؟ هو كان الاول على حسب الانترناشونال سيستم اوف يونت اللي هو المتريك سيستم كان في 7 يونتس، 7 يونتس، وبعد كده ساينتست اضافوا كمان 2 يونتس. في هم ال 7 يونتس. اول حاجه عندنا اللينث وده اليونت بتاعها لسه قايلينها متر، الماس لسه قايلين كيلوغرام، التايم لسه قايلين سكند، ده الالكتريك كارنت انتنسيتي وده احنا خدناه في اومز لو اللي هو قانون اوم في ثالثه اعدادي، ده اللي هي الامبير. طبعا الامبير بنختصره ب A. والابسوليوت تمبريتشر ده حاجه جديده بنقول عليها كلفن. طبعا احنا كنا زمان بنقول اليونت اوف تمبريتشر كنا بنقول عليها اللي هي السيليزيوس ديجري او الدرجه المئويه اللي هي السيليزيوس ديجري. طبعا على حسب الانترناشونال سيستم اسمها ايه؟ اسمها كلفن. يبقى الابسوليوت تمبريتشر ده اسمها ايه؟ كلفن. نمبر 6 اللي هي amount of material ده اسمها مول، وده حاجه هتقابلنا كتير جدا في الكيمستري وهتبقى عندنا في شابتر كامل عنها في الكيمستري اللي هي المول اللي هو amount of material. فعندنا اللي هي اللامينس انتنسيتي واللامينس انتنسيتي اللي هي شده الضوء. وشده الضوء اليونت بتاعتها اسمها كانديلا. كلمه كانديلا جايه من كلمه كاندل اللي هي الشمعه، تمام. فيبقى الليمينس انتنسيتي بتبقى كانديلا. يبقى احنا قلناهم تاني على السريع. اللينث متر، طبعا المتر ام،
الماس كيلوجرام كي جي، التايم سكند اس، الالكتريك كارنت انتنسيتي امبير اي، الابسوليوت تمبريتشر اللي هو كلفن كي، the amount of material مول اللي هي ام او ال مول، واللامنس انتنسيتي اللي هو كانديلا اللي هو بنختصره بالسي دي اللي هي كان من كلمه كاندل. تمام. بعد كده الساينتست ضافوا 2 يونتس جداد للانترناشونال سيستم اوف يونت اللي هو المتريك سيستم. اول حاجه ضافوها جديده اللي هي الانجل ميجرمنت اللي هي راديانت، ده بنسميها راديان. والراديان ده اللي هو ده اليونت بتاع الانجل. لو احنا عندنا تو فيكتورز مثلا زي في التري انجل فبيبقى في انجل، الانجل ده اليونت بتاعتها بتبقى راديان، بتبقى راديان. وفي سوليد انجل ميجر، وده تعتبر الانجل اللي هي بتبقى موجوده في الشكل الثلاثي اللي هو 3 دي، اللي هو شكل ثلاثي الابعاد اللي احنا بنسميه 3 دي، وده بنسميها ستريديان. يبقى احنا عندنا الانجل ميجر اللي هي راديان، والسوليد انجل ميجر اللي هي في ال 3 دي اللي بنسميها ستريديان. ودول التو انجلز اللي هم الساينتست ضافوهم جداد للانترناشونال سيستم اوف يونت. يبقى احنا عندنا كده على حسب الانترناشونال سيستم اوف يونت عندنا 9 يونتس. اوكي. ده كده نمبر 3 اللي هو الانترناشونال سيستم اوف يونت. يبقى احنا كده خلصنا الكي elements اوف ميجرمنت اللي هم الفيزيكال كوانتيتيز، وخدنا التايبس اوف فيزيكال كوانتيتيز اللي هو الفاندامنتال فيزيكال كوانتيتيز والدرايفد فيزيكال كوانتيتي. بعد كده خدنا الميجرنج تولز لللينث والماس والتايم، وعملنا فوكس شويه على الفيرنر كاليبر. بعد كده خدنا اللي هو الميجرنج يونتس، وخدنا الفرنش سيستم والبريتش سيستم والانترناشونال سيستم اللي هو المتريك سيستم. بعد كده خدنا شويه يونتس 9 يونتس على حسب الانترناشونال سيستم اوف يونت. الثلاثه دول اللي هم بنسميهم الكي elements اوف. ويبقى كده خلصنا الجزء الاولاني من ليسون 1 اللي هو الميجرمنتس. ده طبعا كان جزء بسيط وسهل ما فيهوش حاجه. هسيب لك تحت في الديسكريبشن هتلاقي فيه شيت، الشيت ده تقدر تعمله داونلود وتذاكر منه. ولو عجبك الفيديو ما تنساش لايك شير سبسكرايب، وان شاء الله نتقابل في الجزء الثاني من ليسون 1 اللي هو الميجرمنتس، وهيبقى جزء مهم جدا هناخد فيه حاجات مهمه جدا جدا جدا. فانتظروني ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.